عثر مواطنون في اسكتلندا على هيكل عظمي لوحش غامض قذفته مياه البحر بفعل العاصفة القوية كيارا التي تضرب بريطانيا وأجزاء من أوروبا حاليا. وأطار الهيكل العظمي للمخلوق الغريب الذي عثر عليه الأحد على ساحل إبردينشاير الفضول بعد نشر صورته على وسائل التواصل الاجتماعي والمطالبة بمعرفة ماهيته، في حين اعتقد البعض أنه هيكل عظمي لحوت رفضته مياه البحر بفعل الرياح والأمواج العاتية. وأشار البعض مازحا إلى أنه قد يكون وحش بحيرة نيس أو وحش لوخ نيس الشائع في اسكتلندا.